بسم الله الرحمن الرحيم. تو احنا قدامنا chaudière جديدة باش نوريوها لل client، اول مرة شيء يستخدمها. chaudière chauffe-eau، مش هذا الموضوع، ما نحكيوش على الماركه، اما نحكيو ك marque اري. تو هكا كي نحلوا المسخون قليا لوجو نتاع سباله، هذاك كي تبدل ال chiffre هذاك indicateur اللي هي تخدم مسخون، وذيك indicateur نتاع النار، هذاك indicateur نار اللي هي قاعدة تخدم fonctionne. هاي نسكروا المسخون تو à titre indicatif، فك 60 هذيك maximum. كي نحبوا نطيحوا هنا اللوجو هذا نتاع السباله، حطوها تو مثلا نحن تو 50 تو. يعطيكم الصحة الأولاد، ميرسي فضلك. تو احنا في 50، c'est largement suffisant. نحبوا نزيدوا هاكا نطلعوا من هنا هاكا نوصلوا ل 60. نسكروا المسخون. تقول لي انت توا انا باش نستعمل الشوفاج، جا طقس بارد، باش نفس الفلسه هذه اللي هي تعمل marche arrêt، هي تعمل معناها plusieurs fonctions. الفلسه هذه تعمل marche arrêt، توا خدمناها في الشوفاج، بدلك الرقم هذاك باش تولي تخدم الشوفاج. لحظه، هاي باش تخدم هكا توا خدمت، او كذاك ال logo indicateur بتاع اللي هي تو تخدم chauffage، من بعد تسمع الحس. باهي، باش نزيدو من هنا هذا اللوجو بتاع شوفاج، نزيدو الشوفاج من توا 75 هي توصل حتى 82 في الشتاء ديسمبر ولا savoir وقتاش انتم والدار تحبوا نقصوا من هنا. نجموا تو احنا نقصوا حتى لين تسكت وحدها. هي l'idéal في الشتاء 75، انتم والدار، الدار صغيرة 75، فهمتني؟ طقس هكا plus ou moins في 60 تخدم وترتاح اكثر من اللي تخدم، économique زاد. Bon توا فهمنا الفلسه هذه اللي هي تعمل plusieurs rôles. هذيك مرة تخدمك سبالة وبعد تعاود تنزل عليها تخدمك شوفاج. تو احنا باش نسكروا الشوفاج باعتبارنا ماناش intéressés بيه، نعملوا هكا ننزلوا هكا. مرة واحدة يسكت شوفاج. يسكت شوفاج. مرة أخرى يسكت السبالة. اي مرة أخرى يتزيد. اي وفما مرة يسكت فيها جملة. كي تقعد نازل. En principe. هاك تو مسكرة، لا تخدم لا شوفاج لا sanitaire. لا شوفاج لا مسخون. باش خدموها مسخون. نزله واحدة تجي اللوجو نتاع السباله. مرتين تولي les chauffage. هذه c'est rare باش تستعملها، ما تستعملهاش وقت تستعملها مثلا وقت اللي يجيك لنا chiffre كيما قلنا 101 ولا 108 ولا 100 erreur، باش ولا تعمل simple clic تنزل عليها rien que باش تعاونك. اذا كان تنجم تعمل حتى مثلا يقص الضوء ويرجع تعطيك مثلا كود، فهمت؟ تعطيك كود وقت اللي تنزل على ال rosette هذاك مرة واحدة هي تعاونك يا اما تخدم والا ما تخدمش.